الصعايده، ترى انا احب الصعايده، حبايب قلبي الصعايده، واموت فيهم، دمهم خفيف. بس لا، اذا زعلتوا، انا نصيحة، اذا زعلتوا صعيدي عطوه قلاص شاي وقعدوه مع سيجارة، او سيجارة لف بعد، يرتاح. لا تزعلونه الا الصعيدي. احد المواطنات مقهوره على التجاوزات بخيطان، فريج الصعايده بخيطان، فراحت صورت، وشوفوا ردود الصعايده على المواطنة. اعطوني التقرير. شوف ابو احمد، هذا هني ترى بخيطان، بخيطان. شوف تعال صوريني، تعال صوريني، تعال صوريني، لا مو خايف بعد، يقول لي قاعد تصوريني يا حقية. ها شوف ابو احمد، ها شوفهم، ها هذا وخر وجهه، هذا وخر وجهه، هاك، ها شوف هذا بعد تصوري على ايه؟ يقول لي روحي. سمعت شنو قال؟ أعزائي المشاهدين، وصلنا إلى نهاية حديث الكويت والناس.